أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. سبحان الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا
سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. سبحان الله. وما للظالمين من أنصار. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. ما شاء الله. الله الصمد لم يلد ولم يولد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. ما شاء الله.